بابا معي واحد معي هذا رزوقي. نضرب فيه يا man، والله نضرب فيه. راه تضرب في العرفة مش بحكيك. لا لا في العرفة يا رجل، والله تضرب في العرفة عندك والله مش عارف. انا بعد ما مت فيه يضرب في العرفة يا رجل والله العظيم. تو نزل معي، معي طلع مش معي.